إذا العشق بيساوي الحياة سجن، فأنا حابب فوت على هذا السجن وحابب أقضي حياتي كلها فيه. بس هيك عشق ما بيفيدك وما بيفيد حدا أبدا. حاول تحب وحدة تانية. العشق ما بننساه على كيفنا وبنتذكره وقت اللي بدنا. القصة مو هيك أبدا. إذا قدرتي تنسيه معناتها هذا مو عشق.